شعرك كيطيح وخفيف، بغيتي شعرك تنبت فيه الخلفة من جديد وتهني من الصلع وتهني من تساقط الشعر. اليوم غادي نشارك معاك وصفة أكثر من رائعة كتنبت الخلفة من جديد، كتفتح المسامات في الفروة ديال الراس وكتحيي البصيلات الميتة. أيضا كتقوي الشعر وكتخلي الشعر ديالك يطول إلا كنتي الشعر ديالك من النوع اللي كيكون عكزان ما كيطوالش بسرعة. هاد الوصفة غادي تطول لك شعرك وغادي تخليه قوي ورطب. وأيضا الزغبة كتكون واحد الزغبة اللي ماشي زغبه خفيفه دغيا كطيح، كتكون واحد الزغبه اللي متماسكه وزغبه غليظه وقويه. غادي نشارك معكم وصفه اليوم اكثر من رائعه كتقوي الشعر وكتنبت الخلفه من جديد بالنسبه للناس اللي عندهم تساقط، عندهم صلع، عندهم شعرهم خفيف. اليوم هاد الوصفه هذه كتوقف تساقط في الحين. كيف ما كتلاحظوا معايا المكون اللي عندي الان هو الحمص. بالنسبه للحمص كتبيتوه ليله كامله، كتحاولوا انكم تبيتوه، كتوضعوه في واحد كميه من الحمص، تقريبا واحد الملعقه كبيره من الحمص كديريها في واحد زليفه وكتخليها تبات ليله كامله. هنا كناخذ واحد القرعه اللي تكون كبيره، هذه كدير يطرو البنات، العبار ديالها كتهز يطرو. درت فيها تقريبا ربع، تقريبا واحد الكاس كبير ديال الماء، كاس كبير ديال الماء فيها. هذاك الحمص اللي بيتو ليله كامله مفزق كناخذو وكنضيفو في هاد القرعه هذه كيف ما كتلاحظوا معايا تدريجيا. البنات الفوائد ديال الماء ديال الحمص عنده فوائد عديده عديده جدا للفروه ديال الراس ديالنا. اول حاجه كيفتح المسامات في الفروه ديال الراس، كيقوي الشعر وكينبت الخلفه من جديد. عنده فوائد عديده جدا، ما عمركم ترميو الماء الحمص على البنات، دائما استعملوه للشعر ديالكم، راه كيقوي وكينبت الشعر. كنضيف هذاك الحمص اللي عندي هو والماء ديالو، كنضيفهم بزوج بهم في هاد القرعه هذه اللي عندي كيف ما كتلاحظوا معايا. وكنضيف حتى الماء ديالها، حاولوا انكم ديروا واحد الدواز وهكذا دوزوا فيه في ديك القرعه باش ما يتكفحش لكم داك الماء ديال الحمص. عاوتاني البنات انا واحد الخطا درته هو انني كان خاصني نفزق الحمص تما في القرعه ونخليه والغد ليه عاد نكمل عليه المكونات اللي غادي نزيد نضيف. ولكن انا ما بغيتش ندير ديك المرحله باش نوريكم الحمص وهكذا نصور معكم فيديو. كنتمنى تكونوا فهمتوني ونوريكم يعني الماء ديال الحمص. المهم البنات من بعد ما ضفت داك الماء ديال الحمص، هي صراحه كان خاصني ندير جوج طريقات، طريقه نخليها في الزلافه وكميه نخليها في ديك القرعه باش نوريكم، ولكن كان خاصني ضروري ما نشرح لكم في الفيديو. هنا كناخذ القرنفل. بالنسبه للقرنفل فهو غني عن التعريف والفوائد ديالو للشعر، كيقوي الشعر وكينبت الخلفه من جديد، كيخلي الزغبه تكون قويه ومتماسكه. كنضيف تقريبا واحد الملعقه صغيره من القرنفل، حبوب البنات هكاك عويدات. الا كان عندكم مطحون تقدروا انكم تضيفوه مطحون، ما كاين حتى شي مشكل. هنا عندي الورق ديال الزيتون. الورق ديال الزيتون اي وحده كتعاني من الصلع، شعرك خفيف بغيتيه يقوى بسرعه، راه هذا المكون هذا مثل الكنز. والله البنات راه كنز، البنات كيقوي الشعر وكيخلي النبته عفوا الزغبه تنبت من جديد، وكيخلي شعرك حتى هو يطول بسرعه، كيفتح المسامات المسدوده في الفروه ديال الراس. المهم البنات كيف ما كتلاحظوا معايا ضفت داك الوراق ديال الزيتون، تقريبا واحد 10 ديال الورقات ديال الزيتون. هنا عندي البابونج، وشكون اللي ما كيعرفش البابونج والفوائد ديالو للشعر، رائع جدا الا كان عندكم، علاش لا انكم ما تضيفوهش. وكل هاد الاعشاب اخواتي اعشاب طبيعيه كتقوي لنا الشعر ديالنا. ولا سولتي الوالدين ديالك ولا الاجداد الجده ديالك وقلتي ليها هاد الاعشاب غتقول لك اه بنتي راهم مزيانين غير ديريهم لشعرك. راه هادشي هو اللي كانوا كيديروا الناس زمان من بكري، يعني باش كانوا الشعر ديالهم كتلقاي مرا في السن ديالها كبير وشعرها كتلقايه قوي وطويل تبارك الله. هنا كناخذ ورق الرند اولا ورقه ديال سيدنا موسى، كنضيف ورقات من ورق الرمد او ورق الغار. هذا الورق هذا الصراحه حتى هو رائع جدا للشعر. كتحضروا البنات، انا تعمدت انني ندير لكم كميه كثيره، حضروها حتى نتوما في واحد القرعه اللي تكون كبيره وخليوها تبقى معكم مده طويله، وهكذا تحضروا هذه الوصفه ضربه واحده وتهناو. هنا كناخذ الاكليل الجبل، والفوائد ديالو للشعر لا تعد ولا تحصى، رائع جدا. الفروه ديال الراس كتضيفي ملعقه صغيره من اكليل الجبل. كنحاول انني نخلط الكل جيدا باش دوك الاعشاب يطلق ليا الفوائد ديالهم ويتجانسوا ليا مع داك الماء. هنايا غادي نضيف معكم مكون اخر اللي هو الاوراق ديال الريحان. الورق ديال الريحان البنات راهم زوينين، لكن عندك الريحان الورق ديالهم مطحونين كيكون حتى هو بحال الحنه،
ولكن البنات راه ما كيصبغ لا شعر لا والو، يعني ما غاديش يتبدل اللون ديال الشعر ديالك. الورق ديال الريحان راه زوين. كان عندك مطحون كديريه، ما كانش عندك مطحون كديريه وريقات بهذا الشكل هذا، وكتخلطي مزيان مزيان هاد الاعشاب هذه كيف ما كتشاهدوا معايا. في هاد الاثناء كديري واحد الغلاي ديال الماء كيطيب مزيان، كيغلى مزيان، ماء اللي يكون مغلى كيف ما لاحظتوا معايا. هذاك الماء ديال الحمص كنضيفوه بارد، وهنا غادي نزيد نضيف معاكم ماء مغلى. غادي نملأ هاد القرعه اللي عندي بالماء المغلى، يعني النصف ديالها ماء بارد، والنصف اللي غادي نكمل انا غادي يكون ماء مغلى جيدا. كيف ما كتلاحظوا معايا حاولوا اخواتي ان القرعه اللي تضيفوها تكون واحد القرعه ديال البلاستيك اللي يكون من نوعيه جيده، ماشي البنات القرعه اللي ناخذوا من المحلات ولا كان عندكم شي قرعه ديال الزاج تكون كبيره تحضروا فيها، لان كنضيفوا ماء مغلى، وانتم الا درتوا ماء مغلى تقدر تذوب معكم ديك القرعه ولا حفظ الله تحرقوا ولا شي حاجه. المهم البنات واحد القرعه اللي تكون من البلاستيك النوع جيد اللي ما تتاثرش بالسخونيه ولا بالحراره. ولا كان عندكم شي قرعه ديال الزاج اللي تكون كبيره، من الاحسن انكم ديروها فيها. صافي هنا اخواتي كنخلط جيدا هاد العناصر كيف ما كتشاهدوا معايا باش دوك الاعشاب كيطلقوا معايا مزيان مع داك الماء المغلى. صافي بالنسبه للطريقه اخواتي ديال التحضير وديال الاستعمال، كتاخدي الالومنيوم وكتغلفي به هاد القرعه وكتخليها لمده ديال 48 ساعه في داك الالومنيوم، ما كتشوفش الضوء في مده ديال 48 ساعه. وديري ليها الالومنيوم وهي مازال سخونه ديك القرعه باش كتزيد تحتفظ، يعني تزيد تطول في هذيك السخونيه اللي فيها. صافي من بعد ما كتمر اخواتي المده ديال 48 ساعه، كتاخدي سبراي وكتصفي فيه يعني كتصفي فيه الكميه اللي غادا تبخي بها الشعر ديالك، وكديري هذا البخاخ ديال الشعر في داك السبراي كتستعمليه مرتين في اليوم، مره في الصباح ومره في الليل. كتبخي الفروه ديال الراس ديالك وكديري تدليك لمده ديال 10 ديال الدقائق وانت كدلكي الفروه ديال الراس ديالك. داومي على هذه الوصفه كل يوم مرتين في اليوم، ديري هذه الوصفه هذه بخاخ للشعر ديالك، وصفه بدون غسل، وان شاء الله شعرك غادي يطول ويقوى من جديد. ما تعكزيش على راسك وجربي هذه الوصفه وبارطاجيها مع الاهل ديالك وصحباتك، اي واحد كتعرفيه شعره خفيف ولا شعره باغي يطول شعره صيفطي ليه هذه الوصفه غادي ديري فيه خير كبير. كنتمنى اخواتي يعجبكم الفيديو وجربوا هذه الوصفه، كننصحكم تجربوها، كنتمنى تجربوها، واللي جرباتها تخليها لنا في التعاليق. ولا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك والاشتراك في القناه. الف مرحبا بكم وبسلام عليكم اخواتي حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني على الكميه اللي غادي تبقى من داك المحلول، كنديروها في الثلاجه باش كتبقى لكم مده طويله، وكتبقاي تصفي الكميه فقط اللي غادا تبخي بها الشعر ديالك. كان هذا هو الفيديو ديالنا، وسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.